يعقد مجلس إدارة نادي الزمالك برئاسة حسين لبيب اجتماعا طارئا لمجلس الإدارة اليوم لمناقشة مصير الفريق بعد رحيل البرتغالي جوزيه جوميز. ومن المقرر أن تعقد الجلسة في 5 من مساء اليوم بحضور أعضاء المجلس، على أن تشهد الجلسة مناقشة وحسم من يقود الفريق الفترة المقبلة في ظل المباريات الهامة للفريق وجمع البرتغالي جوزيه جوميز متعلقاته من نادي الزمالك، وغادر مقر النادي بميت عقبة بعد الجلسة التي عقدها مع اللاعبين في جلسة الوداع. وكان جوميز حضر إلى مقر النادي صباح اليوم وعقد جلسة مع اللاعبين شكرهم خلالها على الفترة التي قضاها معهم، متمني لهم التوفيق الفترة المقبلة مع المدرب الجديد، ورفض جوميز كل محاولات إقناعه بالتراجع عن الرحيل، حيث غادر وجمع متعلقاته مغادرا القلعة البيضاء. جرى المفاضلة بين كيروش وميكالي، حيث تم طرح اسم المدربين وحال فشل